السلام عليكم، إذا كنت من محبي المنتخب الوطني لايك للفيديو واشترك في القناة ليصلك كل جديد. أنا حبيت نتحاكى معاكم اليوم، زعما هكا نحكيو مع بعضنا، تسقسوني des questions répondi لكم، تجيبوا لي des sujets نحكيو فيهم وكلش كيما موالفين. بصح اليوم la boîte à questions تاعي اي كلها نفس ال sujet، كلها نفس la question. راكم هبلتوا عليا اليوم، ما هذا يا صاحبي؟ وشي هذا؟ واش حنقول لكم؟ والله كنت حابة نحكي معاكم بس ما قدرش. انا دركا نفس la question قاعدة تعاود نفس la question.